Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شد العضل وإزالة الترهلات، تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، أو بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 88 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. من أجد الاختراعات يلي بالفعل بيريحوا ست البيت بكل معنى الكلمة، هال Clean Max robot المانيت الصنع ما إلا ندوره وهو بيشتغل لحاله، منعايره لمدة نحن منحددها وبينظف البيت من دون أي جهد ومن دون ما نحن نوجهه أو نحركه. يستعمل على الموكات، على البلاط وعلى الباركيه كمان. مزود ب sensors، عند اصطدامه بأي حاجز بغير وجهته، حتى إذا في درج أو حفة ال sensor بينتبه لهم وبيغير مساره. المانيت الصنع وجودتها كتير عالية، فيكن تحصلوا عليها ب 120 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعتل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شيء بدنا اياه بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية. بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليها ب 24 دولار بس، ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. مين منا ما بيعاني من اوجاع الظهر والرقبة، ان كان بعادتنا الغلط بالمكتب، او اذا بحكم شغلنا عنا السواقة لوقت طويل، او باي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحه لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكم تلبسوه تحت الثياب لانه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc او تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر 28 دولار بس، واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. Royal Posture كفيل للتخلص من اوجاع الظهر والرقبة، ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لكن الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر او الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبار ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل باعادة ترميم الخلايا الغضروفيه، تنشيطها وتجديدها. مادة الالاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحه بالمفصل، وما نعود نحس باوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية، فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفيه والتكلس. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 45 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. ممسحة microfibre كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36، ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها على كذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكن تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من الأنف أو الجسم، مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكن تستعملوها انتو ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بتوصل لعندكم free delivery ومكفولة لمدة سنة. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.